شباب، نحن ما نقدر نفرح وننسى شيء مهم. تعازينا الصادقة لهالإسفي، شعب إسفي، أهلنا في إسفي. إن شاء الله هاي تكون فرحة بسيطة لكم. الله يعوضكم، الله يرحم الشهداء اللي راحوا في الفيضانات. والله ما نسيناكم. أنا من الإمارات متابع كل شيء في إسفي. أنا أقول لك إياها، أشكر اللاعب حمد الله إن المباراة اللي طافت تكلم عنهم. أهل إسفي، شعب إسفي اللي فقد أخ ولا أم ولا أب ولا عم ولا خالة ولا ولد ولا بنت ولا ابن ولا ابنة. حبي لكم أهل إسفي، والله العظيم نحن نفرح. بس نحن شوف أهل إسفي لازم نتكلم في شيء. نحن صح اليوم في فرحة في المغرب، لكن ما ننسى أهل إسفي، ما ننسى أهل إسفي. الله يرحم شهدائنا في المغرب، شهداء إسفي اللي راحوا بسبب الفيضانات. كل إنسان فقد عزيز. إن شاء الله تكون هذه فرحة بسيطة وتنسيه. وهذه حال الدنيا، هاي فيضانات من عند رب العالمين، ما تعرف شو اللي قاعد يصير للإنسان. لكن الله يغفر لهم ويرحمهم، وإن شاء الله نحسبهم شهداء، وإن شاء الله يلاقون المفقودين بإذن الله. وأنا أثق بالجهات المختصة في المملكة المغربية الشريفة أنها تعمل على قدم وساق من أجل الشعب المغربي. حبي لكم كبير، وفرحتنا في هذه البطولة فرحة الإماراتية وفرحة مغربية. وعشان شي أنا لابس الوشاح المغربي والوشاح الإماراتي، لأن نحن نحبكم وما نبغي حد يدخل من بيننا. أقول لك يا بكل صدق، يوم فزتوا علينا ما زعلنا، الله يشهد. لما فزتوا علينا ما زعلنا والله. ممكن الزعل الأول في الخسارة، لكن ما راحت بعيد. والحمد لله اللي فاز علينا هو اللي جاب البطولة. فأنا بطل وأنت